السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم شرح استخدام برنامج موبوغرام اللي هو خاص للبصمات السريعة، وبرنامج فعال 100%، يعطيك ضمانة. يعني برنامج مو تقول له بعدين بالتعليق ما اشتغل، ترى العطل من عندك. okay، هذا البرنامج هذا الشرح مالته طبعا. زين، البرنامج اول ما تفتحه تطلع لك كله بالايراني، ماشي؟ تشوفها علامة السؤال فوقها تنظيمات، انت باوع على ما تعرف ليه، تابع الصورة، فوقها تنظيمات، تفوت عليها راح يختار من عندك اللغة فارسي. زين، انت شنو تطب عليها؟ من راح تطب عليها تطلع لك هاي، تسويها بالعربي. okay، تسويها بالعربي انت، والنوبة تطلع من هاي السالفة كلها. تجي خل انزل لك الصورة حتى تبين من هنا. مثل ما تشوف هاي مال المايك تحكي من عنده، تكبس عليه 3 مرات، شنو راح تطلع عندك؟ راح تطلع عندك هاي اللوحة غير فعال. انت شو تسوي؟ تنزل على الجوا، ايش راح تطلع عندك؟ تطلع عندك هاي اللوحة اللي دا تشوفها، تختار خيار الثالث، من بعدها تطلع على البصمة تدوس، راح تشوف صوتك اختلف. ما اشتغلت عندك تشوفه معلقة، اطلع من البرنامج وارجع له. okay، مو تمسحه، الملف راح يكون يعني ملف مال البرنامج. خلي اشوف لك القناة. حتى تتأكد من عنده وين مخليه لك بيا ملف. okay، طبعا هاي القناة. زين، واللي يحتاج bot حماية انطي إله، ماشي. هاي القناة راح تلقى الملف هنا. okay، تحياتي لكم يا غوالي.